بالله من الشيطان الرجيم. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. أما من سورة النحل وقفنا على الآية 33 الله تبارك وتعالى فيها المشركين على تماديهم في الباطل وانفرارهم بالدنيا وعدم مبالاتهم بما يأتيهم من الحق. فيقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به. يعني ما ينتظر هؤلاء إلا أن تأتيهم العقوبة وتحل بهم من حيث لا يشعرون بأمر الله تعالى للملائكة بإيقاع العقاب عليهم يصيب أرواحهم ويهلكون بخاتمة سيئة، وأنهم ينتظرون أمر ربك وهو يوم القيامة وما يواجهون فيه من العذاب وهو اليوم القيامة. هذا هو واقع حالهم وهذا هو فعل أمثالهم فيما مضى. لهذا قال جل وعلا: كذلك فعل الذين من قبلهم، مثل فعلهم حتى هلكوا وقبضت أرواحهم وارتهنوا بأعمالهم. المولى جل وعلا على تمام عدله وأنه لا يظلم الناس، فقال جل وعلا: وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. الله تبارك وتعالى لا يظلم الناس شيئا. الله جل وعلا أعذر إليهم وأقام الحجة بإرسال الرسل وإنزال الكتب، فالحق بين لمن أراده ومن حاد عنه فهو الظالم، وهو الذي ظلم نفسه حيث أنه أركبها الصعب ولم يردها السهل، وإنما اختار من الأمور ما فيه عليه وزر وعذاب وترك ما فيه سعادة وراحة وسلامة. وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم قال: فأصابهم سيئات ما عملوا. أصابهم بمعنى حلهم ووقع عليهم. سيئات أي ثمرة هذه السيئات ونتيجة العمل الذي عملوه في الدنيا، وهي العقوبات. حلت بهم العقوبات بسبب مخالفتهم لأوامر الشرع مما جاء في الكتاب أو ما جاء على ألسنة الرسل، فحلت بهم العقوبات. وحاق بهم يعني أحاط بهم، حاق بهم ما كانوا به يستهزئون وهو العذاب الذي يسخرون منه. حاط بهم العذاب الذي كانوا يسخرون ممن توعدهم به، ولهذا يخاطبون بقوله تعالى: هذه النار التي كنتم بها تكذبون. الدكتور. والله جل وعلا ويرسل
الرسل وينزل الكتب ويقيم الحجة على العباد. ومن حاد عن هذا فهو ظالم بنفسه، من رغب عنه فهو الذي أضر بذاته، هو الذي عرضها للعقاب. والله تعالى لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. حق بهم ما كانوا به يستهزئون، أي أنهم كانوا يسخرون من الأنبياء والمرسلين كما سخر قوم محمد صلى الله عليه وسلم به وبما جاء به. سخروا بذاته وسخروا بما نزل عليه، قالوا أساطير الأولين اكتتبها، وسخروا بأعماله وتصرفاته. وهذا يتكرر في الأزمنة المتعددة حتى في زمننا هذا، كما لا يخفى على أحد تابع الأحداث في هذا الزمن. الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت ومنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. ثم بعد هذا ذكر الله جل وعلا المشركين واعتذارهم بأعذار واهية فاسدة واحتجاجهم بالقدر. يقول تعالى وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. المشركون لما جاءهم الرسل ودعوهم إلى التوحيد والإيمان قالوا لو شاء الله وجعلنا مؤمنين، فيحتجون بالقدر. الله جل وعلا جعل للإنسان عقلا يفهم به الخطاب ويعرف به النافع من الضار، يعرف المطلوب من الممنوع. هذا الكتاب جاء على لسان رسول عليه الصلاة والسلام يبين للناس ويشرح لهم بالطريقة العملية، وأن ما جاء في هذا الكتاب ليس من الأمور المستحيلة وإنما هي في مقدور كل أحد، ليس فيها أمر يعجز الناس عن تطبيقه، وليست أحكامه شاقة وإنما هي مبنية على الناس. كما الذي يمنعك من فعل الأوامر وترك النواهي؟ لماذا تعبد غير الله وأنت تعرف أن لا إله إلا الله؟ يقولون لو شاء الله ما أشرك. بس في أمور معاشك وأمور دنياك ما تقول هذا الكلام، تسارع إلى تحصيل ما تريد من أمور دنياك. لا تقول لو شاء الله ما حصلت شيء، أو لو شاء الله ما أكلت، أو لو شاء الله ما جعت، وإنما تبادر إلى الشرب وإلى الأكل وإلى جلب قوتك وإلى إصلاح نفسك وإلى دفع الأذى عنك ونحو ذلك من الأمور. ولا تقول لو شاء الله ما صار، وإنما تقول هذا ما أتحمله، أنا أريد كذا وأريد كذا ولا أريد كذا ولا أريد كذا. فلماذا تحتج بالقدر في أحكام الشرع ولا تحتج بالقدر في أحكام الدنيا؟ هذا دليل على فساد القصد. كيف عرفت أن مصلحتك في أمور الدنيا هي هذه وتقول أمور الدين لا أنا ما أعرف شيء، أنا مجبور، أنا لا إرادة لي؟ لا، أنت لك إرادة، والله تعالى جعل عندك القدرة على اختيار الأصلح
ومعرفة الأنسب وتحصيل المطلوب ودفع المكروه. هذا الأمر مطلوب منك في أمور دينك ودنياك، فلا تحتج بالقدر وتقول هذا أمر مقدر. أنت لا تدري عن المقدر، لا تدري ما الذي سيقدر عليك، فلماذا أنت تقرره؟ أنت بهذا أنت الذي تقرر أن هذا مقدر، وليس لك هذا الأمر، إنما أنت مطالب بأن تعرف ما هو المطلوب وتعمله، وتعرف ما هو الممنوع وتمتنع عنه، وعندك الآلات والوسائل التي تساعدك على هذا، عندك عقل وفهم، وعندك قوة وحركات وتصرفات. إذا وصلت إلى العجز يسقط عنك التكليف. إذا جن الإنسان أو صار في حال نوم يسقط عنه التكليف. إذا أنه عجز عن فعل هذا الأمر أيضا ينتقل إلى ما دونه. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. أما أن تقول لا أنا محكوم علي بأنني أكون على هذه الصفة وهي إلى الآن ما وجدت ولا جاء زمنها، وتقرر هذا وتمتنع عن غيره، فإن هذا هو اختيارك، وهذا هو رغبتك، وهذا هو القرار الذي أنت قررته، فلهذا تتحمل نتائجه ويترتب على ذلك العقاب. والشخص الآخر عكس حال هذا يعمل الأعمال ويرغب فيها الأعمال الصالحة ويسارع إليها ويترتب على ذلك فيها الثواب. ولهذا فإن الإنسان في الآخرة يثاب على قدر عمله، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وهذا الاحتجاج بالقدر هو احتجاج فاسد، ولا يسوغ للإنسان أن يحتج به. إذا قيل لما لا تعمل كذا، لما لا تذهب تصلي في المسجد؟ قال أنا مقدر علي أني ما أصلي في المسجد. من اللي قدر عليك؟ كيف عرفت أنه مقدر عليك؟ أنت مأمور من عند الله تعالى أن تذهب لعمل الصالحات، وأنت مأمور من الله أن تترك المحرمات. وكونك تمتنع عن المطلوبات أو تسارع إلى المحرمات وتقول هذا مقدر، هذا أنت الذي قدرته ورغبت فيه، فلهذا تحاسب عليه ويترتب عليه العقاب. والله تعالى لا يقع في ملكه إلا ما أراد، لكن أنت لا تدري عن هذا الشيء. الله تعالى يقول وما تشاءون إلا أن يشاء الله، لكن أنت أيها الإنسان مطالب بفعل الخير، فإذا عجزت عنه تبينا أن الله تعالى لم يرده لك، لكن أنت حرصت عليه، وحينئذ لا لوم عليك ولا عتاب. أما لو تتركه ابتداء فتقول أنا مقدر علي أن لا أعمل هذا الشيء، فمن أين لك هذا الشيء؟ كيف عرفت هذا الشيء؟ أنت خالفت أمر الشارع ولا تدري عما قدر عليك. هذا من علم الغيب الذي لا يعلمه إلا الله، وما تشاءون إلا أن يشاء. والله تعالى يهدي من يشاء ويضل من يشاء، لكن ليس للإنسان أن يقول أنا محكوم علي بالضلال، أنا لا أريد أن أعمل الصالحات لأني ضال. أنت الذي اخترت الضلال، وإلا فإنك تعرف أن هذا طريق صحيح وهذا فاسد، واخترت الطريق الفاسد وتركت الصحيح بقرار منك، وأنت لا تدري عما في علم الله جل وعلا. فلهذا ترتب الثواب والعقاب على العمل. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه. المقصود أنهم حرموا، هذا في عقيدة أهل الجاهلية، يحرمون بعض الماشي بعض الإبل، بعضها لا يأكله النساء وبعضها خاص بالرجال، البحيرة والسائبة والوصيلة ونحوها. وهو المقصود بقوله ولا حرمنا من دونه شيء. كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين، أي أن الأمم السابقة فعلوا مثل فعل كفار مكة من هذه الأمور الاحتجاج بالقدر. ثم قال فهل على الرسل إلا البلاغ المبين، أي أن مهمة الرسل عليهم الصلاة والسلام هي البلاغ وبيان هذا البلاغ وتوضيحه للناس وشرحه
إزالة ما فيه من أمر يلتبس ونحو ذلك. أما الهداية فهي بيد الله. الرسل ليس عليهم هداية الناس هداية توفيق، وإنما عليهم هداية دلالة وإرشاد، وأما التوفيق فهو بيد الله تبارك وتعالى. فهل على الرسل إلا البلاغ؟ يعني مهمة الرسل هي التبليغ، يبينون للناس أن هذا حق وهذا باطل. والله تعالى أرسل محمدا هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ثم قال جل وعلا: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. الله جل وعلا بعث في كل أمة رسول، كل أمة من الأمم يرسل إليهم رسول بلسان قومه ليبين لهم ما نزل إليهم من الحق ويدعوهم إلى اتباع الحق والهدى، إلى أن جاء محمد صلى الله عليه وسلم فختم به الرسالات وصار نبيا للناس كافة من عصره إلى قيام الساعة، وجاءهم بشريعة كاملة شاملة صالحة لكل الأزمنة والأمكنة ولجميع أصناف الناس والجهل. الله جل وعلا أقام الحجة على الخلق ببيان الحق لهم على ألسنة الرسل. ولقد بعثنا فجاء بالواو واللام وقد، وكل هذه مؤكدات. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا. ما هي مهمة هؤلاء الرسل؟ يقولون لهم أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. هذه هي التوحيد، أي أن العبادة لا تكون إلا لله، فلا تكون لصنم ولا لوثن ولا لضريح ولا لغيرها، إنما العبادة لله. والعبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله تعالى ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة. فالصلاة لله، والصيام لله، الزكاة لله، الحج لله، الطواف لله، صلة الرحم لله، الأمر بالمعروف لله، النهي عن المنكر لله. فكل العبادات يتقرب بها إلى الله، لا يقصد بها غير الله تعالى. إذا تأملنا هذه القضية وجدنا أنها هي مسؤولية الرسل الذين يبعثون في أقوامهم جميعا. كل رسول على الرسل جميعا الصلاة والسلام يأتي إلى قومه يقول لهم اعبدوا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا هو. وهذا يستلزم من الإنسان أن يكون مخلصا في عبادته، لا يشوبها شائبة شرك ولا نفاق ولا رياء ولا سمعة. زمن كثرت الأضرحة التي تقصد بالعبادة، يذهب إليها بعض الناس ويدعون أصحابها ويطلبون منهم المدد والعافية، يفتحون لها وينذرون. فإذا قيل يا قوم هذا هو عمل أهل الجاهلية الذين أرسل إليهم الرسل عليهم الصلاة والسلام، قالوا ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. قل لهم هل حال الله بينكم وبين دعائه وجعل قبول الدعاء عن طريق هؤلاء؟ فلا يجدون جوابا، ويقولون أنت لا تحب الصالحين. سبحان الله، هل محبة الصالحين تعني أن نجعلهم آلهة؟ محبتهم هي بالدعاء لهم والترحم عليهم، صدقة عنهم، استغفار لهم، لا أن نجعلهم شركاء مع الله في عباده. فلا إله إلا الله. فمع الأسف الشديد يبقى لهذا الأمر على قطاع كبير من الناس في عالمنا اليوم، ممن ينتسبون للإسلام ويصلون ويصومون ويحجون ويعتمرون ويعملون الأعمال كلها المطلوبة، لكنها على وجه غير صحيح، حيث أنهم أخلوا بالركن الأول وهو لا إله إلا الله.
واتخذوا مع الله آلهة أخرى، وهم هذه الأضرحة التي تقصد للدعاء. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، يعني ابتعدوا عن عبادة الطاغوت. والطاغوت هو كل معبود أو متبوع أو مطاع غير الله، فالذي يعبد من غير الله فهو طاغوت، والذي يتبع في مخالفة أمر الله فهو طاغوت، والذي يعبد وهو راض فإنه طاغوت، والذي يطاع عندما يأمر بخلاف ما أمر الله به فإنه طاغوت. منهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة، أي من هؤلاء الأمم من استجاب للرسل عليهم الصلاة والسلام واتبعهم وانقاد لهم، وهؤلاء هداهم الله ودلهم على الطريق الصحيح واستفادوا من هذه الدعوة. ومنهم من حقت عليه الضلالة، أي كتب الله عليه الشقاء والتعاسة والضلال في هذه الدنيا، فكان مصيره إلى النار، فلم يستجب لدعوة الرسل ولم يستفد من الكتب المنزلة ولم يحكم عقله ولم ينور بصيرته بما جاءه من البينات والهدى، وإنما ركب هواه والنفس الأمارة بالسوء وشيطانه، ولم يقبل الهدى الذي جاءت به الرسل عليهم الصلاة والسلام، فحقت عليهم الضلالة. ثم قال جل وعلا: فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. انظروا لأماكن العذاب التي وقعت لأمم قبلكم، قوم نوح، قوم هود، قوم صالح، قوم لوط، قوم إبراهيم، قوم فرعون وغيرهم. تأملوا هذه الديار واعتبروا بمن نجا كيف نجا إلى من هلك في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. هذا تسلية للنبي صلى الله عليه وسلم، حيث كان يتألم ألما شديدا عندما يدعو قومه إلى الحق البين الواضح السهل الميسر، ويرى منهم صدودا وانصرافا وعدم اتباع له مع وضوح الأمر، فيبين الله تعالى له أن الهداية بيد الله وأنت مجرد مبين، ولست أنت الهادي، وإنما الهداية بيد الله تبارك وتعالى. فالله جل وعلا هو الذي بيده مقاليد الأمور، يهدي من يشاء ويضل من يشاء. إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل. من كتب الله عليه الضلالة فإنه لا يهدي، يركب هواه ويتبع نفسه الأمارة بالسوء ويرى الحق باطلا والباطل حقا. إن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين، أي ليس لهم أحد ينصرهم ويعينهم ويقويهم على تحمل العذاب أو يدفع عنهم شيئا منه، لأن الخلق والأمر لله تبارك وتعالى، هو الذي بيده مقاليد الأمور، وهو الذي يدبر الأكوان ويسير الأزمان. تعالى: إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. ويقول جل وعلا: من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون. فهذه الآيات وغيرها كثير في القرآن كلها تبين أن تدبير هذا الكون إنما هو لله جل وعلا، وأن الإنسان ينبغي له أن يحرص على سلوك الطرق الواضحة، وأن يدعو الله تعالى على أن يثبته. النبي صلى الله عليه وسلم علم
أسبابه الدعاء بأن يقول اللهم اهدني فيمن هديت، اللهم اهدني فيمن هديت. الله جل وعلا علمنا أن نقول ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. فالإنسان الذي عرف الحق وهداه الله إليه يحرص على أن لا ينزلق وأن لا يغتر وأن لا يتمادى في بعض الأيام وينسى ما هو فيه من خير. ما أنت فيه من نعمة هي عظيمة، أن الله تعالى هداك وزين لك الحق واستقمت على الحق، فالحذر أن تتراجع عما أنت عليه من التزام بالحق. والإنسان ما دام على قيد الحياة لا يؤمن من الفتنة، وكما هو الواقع والمشاهد في هذا الزمن الذي فيه الأمور تعصف بالناس يمينا وشمالا، يمسي الإنسان مؤمنا ويصبح كافرا، أو يصبح مؤمنا ويمسي كافرا، نسأل الله الثبات على الحق. والإنسان يتعاهد قلبه ويراجع دائما نفسه بتقوية الإيمان لئلا يضعف إيمانه وتثبت هممه وتقل دواعي الرغبة في الخير عنده. وما دام على قيد الحياة لا تؤمن عليه. نسأل الله جل وعلا أن يثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وأن يغفر لنا ولوالدينا وذرياتنا وإخواننا المؤمنين. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله